ما انت بتصور اهو. طيب انت راجل خلع اهو. قول يا عم ابو ثورة. هو ده سر المصريين. طب احنا تعبنا فيها اهو، احنا لعبنا فيها ليالي دي. سر برضو
عندهم مساحة. الميكانيكا والكهرباء اللي جوه دول اخد ال هذا دخلوا شمال دخلوا جوه هريم هريم ولا هريم نعم اللي كانوا بيصوروا لا دول بتوع الكبير اللي هناك تعالى فوق شوية تعالى فوق اتفاقا مش